السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة عيدكم، وش راكم؟ شوية لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير، نتمنى تكونوا بصحة مليحة. قالت لك الأخت من الكريمة يوميات القهوي، يوميات القهوي. شوف صراحة هي عندها حق قهوي. وش هو المشكلة الوحيدة اللي شفتها أنا؟ هذا قالها نستعرف بيك أختي، أوكي نستعرف بها. كاينة منها هادو قهويين، عندك حق الأخت. و est-ce que مول المرسيدس قهوي ثاني مول المرسيدس Classe S، ولا انا عندي لاندر، اي عندي لاندر كروزر V8 قهوي كي يجي غنصوني عليك ولا non هذاك، ولا انا ما تقدرش تجبد لي تليفون تصوري لي parce que véhicule classe، ها véhicule قاوية غالية، أربع عروق، أربع عروق يحكيو يا جاتي لا في الزوالية هذيك دوكا. انا الشي اللي لاحظته يعني لو كان جيت رايس هادي نزح، يا كي جيت رايس انا نجيب لكمش الكباش تاع رومانيا، نجيب لكم البنات تاع رومانيا، نجيب لكم البنات وما نرد لكمش هنا. هادو كيما قالها عليلو حفظه الله ورعاه، عليلو خويا وصاحبي وناس الانجليز، هادو خانزات الكرعين، اللي عندهم ريحة السردين، اقسم بالله ما نخليهمش بلف يطايشوا، ما نسماش الرادوان، ما نسماش رادوان. هيا عقب.